ازيكم؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن صحة واحسن حال. لو اولادكم بيحبوا التشيكن ناجتس وبتضطروا ان انتوا تشتروها من بره، اتفرجوا على الفيديو بتاع النهارده عشان مش هتضطروا تشتروها تاني. هنعمل مع بعض اسهل واحلى وانضف تشيكن ناجتس زي الجاهزة، وبمقادير بسيطة جدا، وكمان باقل من تكلفة الجاهز بكتير وبكمية كبيرة. بس قبل ما ابدا معاكم فيديو النهارده، لو انتوا اول مره تشوفوني فانا فاتن عوض. يلا بينا نعمل مع بعض اسهل واحلى تشيكن ناجتس، اولادكم هيزقططوا من الفرحه بعد الفيديو ده. تعالوا نشوف احنا محتاجين ايه. عندي نص كيلو من صدور الفراخ المفرومه ناعم بالشكل ده، عليها بطاطسايه متوسطه مسلوقه ومتصفيه منها الميه ومهروسه ناعم بالشكل ده. عندي كمان معلقه كبيره من النشا، بابريكا، توم وبصل باودر، مرقه فراخ باودر، فلفل اسود، بيكنج باودر، وكمان ملح. عندي الملح نص معلقه، اما باقي التوابل تلت معلقه. مش بنزود في التوابل علشان ما تغمقش الناجتس من جوه وتفضل لونها فاتح وابيض كده زي اللي بنشتريها من بره. على صدور الفراخ هننزل بكل ميكس التوابل اللي معايا والبطاطسايه. البطاطس هنا بتخلي الناجتس لونها فاتح من جوه، كمان بتزود لي قيمة غذائية ليها، وكمان بتخليها اقتصادية وبتزود الكمية في كمان الناجتس. بعجن كل حاجة مع بعض كويس جدا. انا عايزة التوابل والبطاطس يندمجوا تماما ويختلطوا مع الفراخ المفرومة لحد ما كلهم كده يبقوا جزء واحد مع بعض بالشكل ده. كده خليط الناجتس بتاعي بقى جاهز. تعالوا بقى نشوف هنفرده ازاي ونشكله ازاي وكمان نقدر نحتفظ بيه ازاي. على ورقة زبدة هنا، او ممكن يكون كيس بلاستيك بتاع التلاجة، بدهنها الاول دهنة خفيفة كده بالزيت علشان اقدر اطلع الناجتس بعد كده بسهولة منها اثناء التشكيل، وكمان ما تلزقش. هننزل بعد كده بصدور الفراخ او عجينة الناجتس بتاعتنا، وعلى ايدي هنزل بمعلقة كبيرة من الزيت او ممكن المية عشان تساعدني في فرد عجينة الناجتس وما تلزقش في ايدي، لان الخليط بيكون فيه نسبة تلزيق شوية. بنفرده بالشكل ده. طبعا السمك على حسب ما انتوا عايزين سمك الناجتس قد ايه وكمان حجمها. بنفرد الخليط بالشكل ده بايدي، بعرف اتحكم وبخلي السطح كله سطح ناعم، السمك واحد مش ناحية اعلى من ناحية التانية. بنظبط شكل السطح زي ما انتوا شايفين، وبنحاول نخليه مستطيل على قد ما نقدر عشان يسهل لي بعد كده موضوع كمان التقطيع. تقدروا طبعا تعملوا تشكلوها بايديكم لو انتوا مش عايزين تفردوها بالشكل ده، او تفردوها وتقطعوها بقطعات على اي اشكال بقى انتوا حابين تعملوها لاولادكم. اهم حاجه تقدروا تدخلوها الفريزر ربع ساعه الاول تتماسك شويه قبل ما تعملوا الاشكال بالقطاعات. عندي هنا بعد كده ظبطنا الحواف بالسكينه، وبنبدا بنقطعها على حسب برضو الحجم اللي احنا عايزينه. دي الحته دي بتاعتكم انتوا، بتقدروا بقى تشوفوا لو انتوا عايزينها مستطيله او هتقطعوها لمربعات صغيره. خلصنا كل الكميه تقطيع. تعالوا بقى نشوف خليط التغليف اللي احنا هنغلف بيه الناجتس. خليط التغليف هنا عندي في طبق كوباية من الدقيق، مش ما ضفناش عليها اي حاجة. عندي بضاية عليها نص كوباية من اللبن ورشة من الفلفل الاسود. اما الطبقة الخارجية فهي دي خلطة الكريسبي، موجودة عند العطار. تقدروا تشتروها من اي عطار. مش متوفرة هيبقى البديل يا اما بقسماط، او عندكم كمان الكورن فليكس، بس بنطحنها شوية ناعم في الكبة بنكسره عشان ما يبقاش القطع بتاعته خشنة وكبيرة. بناخد بعد كده من قطع الناجتس بنظبط شكلها الاول، الحواف بتاعتها عشان تديني الشكل اللي احنا عايزينه. وبنبدأ بقى نحطها في خليط الدقيق، وبعد كده البيض واللبن، واخر حاجة خلطة الكريسبي، وكده عندي بقت جاهزة. كمان احنا عملنا قبل كده على القناة فيديو برضو للناجتس الفراخ على طريقة ماكدونالدز، عملناها بطريقة سهلة برضو، تيست مختلف وطريقة تغليف مختلفة. هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف تحت الفيديو ده. بتخلصوا كل الكمية بنغلفها بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين.
دي كل الكمية بتاعتنا زي بعد ما غلفناها زي ما انتوا شايفين. نص كيلو صدور الفراخ هيعمل معاكم كمية كبيرة اكتر بكتير من اللي احنا بنشتريها من بره، وبتكلفة كمان اقل. في جزء احنا هنقليه طبعا مع بعض، وهنا لو انتوا عايزين تخزنوها بتحطوها في اطباق فل او علب بالشكل ده، او بتفردوها على صينيه كبيره وتدخلوها الفريزر تتجمد، وبعد كده بنحطها في اكياس على حسب طبعا العدد اللي انتوا عايزينه. تخرج بس على التحمير سواء في زيت الغزير او كمان في الاير فراير لو انتوا عايزينها تكون دسمها اقل. تعالوا بقى نحمر الناجتس بتاعتنا ونشوف هنقدمها جنب ايه ونكمل الفيديو. عندي هنا في طاسة فيها زيت غزير، طبعا اهم حاجة كمية الزيت تكون غزيرة ما تكونش قليلة. بنسخن الزيت كويس جدا الاول. مجرد ما بننزل بالناجتس بنبدأ بنهدي الحرارة لمتوسطة علشان ما تتحرقش معاكم من بره بسرعة، ونديها فرصة تاخد اللون الحلو. هتاخد تقريبا نص دقيقة على كل جنب لحد ما توصل للون الذهبي التحفة ده زي ما انتوا شايفين. بنحمرها وبنخرجها على مناديل المطبخ تصفي اي كمية زيت زيادة موجودة فيها، وبنكمل تحمير باقي الكمية. وتعالوا بقى نعمل صوص تغميس خطير هيليق جدا مع الناجتس، واولادكم هيحبوه كمان جدا. عشان نعمل الصوص بتاعنا هحتاج معلقتين كبار من الكاتشب، عليهم معلقتين كبار من المايونيز. كمية الكاتشب والمايونيز في الصوص ده قد بعض، زي ما هنضيف كاتشب هنضيف قدهم بالظبط من المايونيز. عندي كمان ربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وربع معلقة صغيرة كمان من البابريكا، ومعلقة واحدة بس من المستردة. هقلب مقادير الصوص مع بعض كويس جدا لحد اما يختلطوا، وبكده بقى عندكم اسهل والذ واسرع صوص تغميس بيليق مع الناجتس جنب الستريبس جنب البطاطس الويدجز جنب حاجات كتير جدا. وكمان هنستخدمه بعد كده مع وصفات سندوتشات البرجر مع شوية اضافات كده هيبقى زي بتاع المطاعم. ده شكل الصوص بتاعنا. خلاص خلصنا تحمير الناجتس، تعالوا كده نقدمها في طبق كده فيه شوية من الخس المتقطع صغير، وبنبدأ بنوزع حبات الناجتس على الوش. تقدروا تعملوها سندوتشات لأولادكم، أو بالطريقة دي صدقوني أولادكم هيحبوها جدا جدا، ونفس الطعم زي بتاعت بره، تكلفة أقل، طعم كمان أحلى، وعملتوها في البيت. وتقدروا كمان تفرزوها لأي وقت زنقة مشغولين فيه مش قادرين تحضروا أكل، تخرجوها بس كده على التحمير. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، يا رب الوصفة تكون عجبتكم وتجربوها. انتظروا لسه عندنا وصفات كتيرة إن شاء الله هتعجب أولادنا جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم. كالعادة كنت أنا معاكم فاتن عوض، أشوفكم بإذن الله على خير الفيديو الجاي والوصفة الجاية.